أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. اليوم رح نحضر قدامكم لفائف بالزعتر بطريقة كتير سهلة. تابعوا الخطوات اللي رح نعملها قدامكم وأكيد النتيجة رح تكون أكتر من رائعة. مش رح نطول كتير، رح نبلش دغري. بوعاء منحط 4 أكواب من الطحين المنخول، ملعقة كبيرة من الخميرة، ملعقة كبيرة من السكر، نص ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، 4 ملاعق كبار من الحليب البودرة. نخلطهم شوي مع بعضهم. بعدها منزيد 3 ملاعق كبار من اللبن، نص كوب من الزيت، وكبايتين إلا ربع من المي. أول شي منبلش الخليط بالملعقة، من بعدها مننتقل للعجين بالإيد. منضل نعجن منيح تنحصل على عجينة متماسكة وطرية متل ما نكون شايفين. من بعدها منحطها بوعاء نضيف، منلفها للعجينة بورقة نايلون وشقفة قماش فوقها. من بعد ساعة ونص منشيل شقفة القماش ومنشيل ورقة النايلون عن العجينة. شايفين قديش حجمها زاد وقديش صارت طرية العجينة؟ وفي حال مشاهدينا ما لاحقتوا المكونات فيكن تلاقون بأسفل الفيديو. وبالمناسبة ما تنسوا تشتركوا بقناتنا. وهلأ رح نبلش بمد العجينة. رح بلش مدها قدامكن من بعد ما نرش الطحين. أكيد قد ما فيني بدي رفعها ما تطلع سميكة بالأخير. من بعدها بدهن العجينة بالزيت. فيك تكوني خالطة أنت الزعتر والزيت من قبل، بس كمية الزيت رح تكون كتير كبيرة، مشان هيك منصحكن دهنوها بالزيت من بعدها رشولها الزعتر. من بعدها منلفها بالطريقة اللي شايفينها، نرجع منقطعها قطع صغيرة. من بعد ما نخلص تقطيع رح أدهن الصينية بالزيت، وكل قطعة بقطعتها بكبسها شوي بإيدي. من بعدها بريحن 10 دقايق وبرجع فوتن على الفرن لمدة 15 دقيقة تقريباً تتحمر وتصير جاهزة للتقديم. إذا عجبتكن هالوصفة اكتبولي تعليقاتكن، بهمني رأيكن كتير. صحتين.